مش هتنزل اجيب حاجه، انا جعان قوي، انا عايز اكل يا جدعان. عايز تاكل برضو؟ حاضر يا حبيبي، خد ال 20 جنيه دي وانزل هات اللي انت عايزه. ماشي. 20 جنيه تجيب ايه ال 20 جنيه؟ مش عاجباك ال 20 جنيه دي يا بلية؟ ما انا ابوك اتجوزني ب5 جنيه يا بلية. 5 جنيه ماشي. هو بيضحك على ايه ده؟ وانا قلت نكته؟ كل في داهيه. هروح اجيب له اكل، هو مداني 20 جنيه يقول لي اتجوزت ب5 جنيه. بقول لك يا بتاع الولد. ايوه. بكم الواحد؟ 3 جنيه. والله؟ طب كلهم بكم؟ انت معاك كام؟ انا معايا 20 جنيه كنت هجيب بقى اكل. تجيبهم كلهم ب 20 جنيه ولا لا؟ ب 20 بس انا خسران، بس عشان انت اول مره تجيلي خدها. ايه؟ ب 20 جنيه ولدي؟ يا لهوي، ده راجل فعلا خسران قوي. انت كمان حبيبي حبيبي حبيبي. ضحكت عليه. بيلي ماما جابت لي بيلي. ماما جابت لي بيلي. ماما جابت لي بيلي. بيلي فين الاكل ده اللي انت جبته يا ماما؟ ايه؟ ما انا مرزوعه اهو. ال 20 جنيه ماما ما جابتش اكل، ما حدش راضي يديني اكل ب 20 جنيه، قلت جايب بقى شويه فين؟ نعم يا روح امك، ده اكل 20 جنيه كنا ناكل بيها، ده انت يومك اسود.